شوفوا الاخلاق اللي عندكم، شفتوها؟ عن جد شيء شيء بيقرف، والله العظيم شيء بيقرف. يا ريت يلي بال live سكروا على السيرة اذا بتريدوا. السلام عليكم. سامعيني؟ ايه ايه سامعينك، كيفك باشا؟ وعليكم طمنا السلام. عنكم، شو الاخبار؟ اهلين اهلين وسهلين. سوري؟ ايه سوري انا. ايه اسمع بس اسمع بقول خذ راحتك. السلام. اسمع بقول لك يا سوريا ابن العز مثل الجبل ما تهتز، راس اهل سوريا. والله على راسي والله. انت منين انت؟ والله انا من الاردن، تحية من الاردن. والله اهل الاردن وينك؟ تاج على راسنا انتو، والله يسعد دينك. والله والله بس بعد بدي اروح نعال نعال على راسك وراس سوريا، نعلبك لابو حتى سوري. إيه. ضبوا الاطفال اللي عندكم يا ضبوا الاطفال اللي عندكم. حاج حاج، عم تشوفوا طبعا، شوفوا اخلاق، شوفوا الاخلاق اللي عندكم، شفتوها؟ عن جد شيء شيء بيقرف، والله العظيم شيء بيقرف. يا ريت لو تربوا، لو تربوا اطفالكم، يا ريت ربوا اطفالكم بس، ما لحق لكم غير هيك. بس شاطرين تطلعوا على العالم وتشوفوا هن تابعين لتنظيم وما بعرف شو وغيره وغيراته والمسخره اللي انتم عايشين فيها، بس ما لكم شايفين كيف الناس بتعاملنا، صح؟ ما عم تنتبهوا، هي ما بتنتبهوا عليها. هديك بتجيب مشاهدات بتنتبهوا عليها، بس هي الشغلات ما بتنتبهوا عليها. حسبنا الله ونعم. المهم ما رح انزع مزاجي انا، خلينا نكمل. يلا حط هون، نعد للخمسة. 1 2 3 4 5. يلي بال live سكروا على السيرة إذا بتريدوا. يلا سكروا على السيرة إخواتي يلي بال live. يلا نرجع، بنحط هون ماشي، ومنعد 1 2 3 4 5. معاك. هذا هكر. السلام عليكم. هكر وربي. الو السلام عليكم. معاك يلعب. دقيقة دقيقة، هدي هدي.